بكم بنا. إذا مستمعينا، اليوم سنتحدث عن مادة تعتبر من أساسيات الحياة اليومية في تغذية الإنسان، ألا وهي الخبز. نعم، الخبز، لأنه يعتبر من الأغذية النشوية المهمة لجميع أفراد المجتمع، سواء الفقراء أو الأغنياء، طبعا الصغار والكبار. ومنه أنواع عديدة في الشكل والصنع، وهو مصنع من دقيق القمح، الخبز الأبيض، الخبز الأسمر إلى آخره. نحن اليوم سنتعرف على النوع الصحي والنوع المفيد صحيا طبعا لكل أفراد المجتمع. لماذا يجب أن نأكل الخبز الأسمر؟ وكذلك هناك معلومات أخرى نتمنى بأن تكون مفيدة للجميع. وأولا اسمحوا لي أن أرحب كالعادة بالأستاذ نبيل عياشي، اختصاصي في علم الحمية والتغذية. صباح الخير أستاذ نبيل عياشي. صباح الخير أستاذة سعيدة، وصباح الخير السادة المستمعين، وجمعة مباركة عليك والطاقم التقني والمستمعين ديال إذاعة ميدي ان راديو. وليك كذلك بالصحة والعافية إن شاء الله. شكرا. إذا أول سؤال يمكن أن يطرح طبعا أستاذ نبيل عياشي بالنسبة للخبز، فكما هو معروف الكل ينصح بالخبز الأسمر أو الخبز الكامل أو الخبز بالنخالة، فترى هل هناك فرق بين أنواع الخبز؟ نعم. هناك فرق. هناك فرق أكيد، هناك فرق أنا اللي فرق شاسع. أنا بغي نعرف الفرق، ما هو هذا الفرق؟ نعم، فالفرق أولا يعني باش الناس يفهموا قبل ما نوصلوا للقيمة الغذائية ديال الخبز، فتنتحدثوا على أنواع عديدة من الخبز. والآن بعض المخبزات اللي صبحات تتم بهذه المسألة ديال الخبز، صبحنا تنشوفوا يعني أنهم تكتبوا أنواع كثيرة من الخبز، بان أو سيريال، يعني الخبز بالحبوب، أو لا لو بان ألونسيان. حنا غنشوفوا شنو تيعني يعني البان اللي مصايب بطريقة قديمة، إلا بغينا نديروا الترجمة. نعم، بطريقة تقليدية. وكاين لو بان دورج، وكاين لو بان كومبلي، وكاين لو بان بلون، يعني كاين الخبز ديال الشعير، وكاين الخبز الكامل، وكاين الخبز الأبيض. هذاك الخبز ديال الشعير هو لو بان دورج، يعني اللي مصايب بالشعير، اللي ما تناقشوش ونشوفوا من بعد القيمة الغذائية ديالو. كاين لو بان كومبلي أو الخبز الأسمر الكامل. نعم، الخبز الكامل أو الأسمر. نعم، يعني هذه جوج المصطلحات التي تطلقوا عليه هو عندهم نفس المعنى، يعني الخبز الكامل ولا الخبز الأسمر. أنا أفضل الاسم ديال الخبز الكامل، ومن بعد نشوفوا علاش. فهو الخبز اللي تيدار بالنخالة ديالو، يعني تنطحنوا الزرع، ما تنغربلوش، تنحيدولوش النخال، اولا تنغربلو بالغليظ، الغليظ تتبقى النخاله. هو من الاحسن انه ما يتغربلش الطحين. فهذا هو اللي تيتعجن تعطينا الخبز الكامل او الخبز الاسمر. بعد كاين الخبز الغير الكامل او الخبز الابيض، اللي هو في ادنى مراتب يعني الترتيب ديال الخبز، اللي هو ما يمكنناش نصنفوه من القيمه الغذائيه مع جوج الانواع ديال الخبز. يعني هو كيجي في الاسفل اللائحه. انا بالنسبه لي ما تيدخلش اصلا في اللائحه، اذا احسن ما ناكلوش. يعني بالنسبه لي انا الخبز يعني باش نقارنوا، لان من تنكونوا تنقارنوا بعض الامور اللي عندها نفس بعض النقاط الايجابيه. انا بالنسبه لي الخبز الابيض ما يمكنليش نقارنوا مع الخبز الكامل، او ما كاينش مجال للمقارنه، او نقارنوا مع الخبز ديال الشعير. يعني غذائيا ما كاينش هناك مجال للمقارنه. كاين من بعد الخبز يعني ديال اللي تيتزاد له بعض الحبوب، حنا نشوفوا من بعد شنو هي الحبوب اللي يمكن نزيدوا. وكاين الخبز الونسيان اللي هو او لا الخبز اللي تيتصايب بالخميره البلديه، اللي للاسف ما بقاش. حنا غادي نشوفوا الفرق. نعم، وحنا غنشوفوا الفرق اللي كاين ما بين هاد جوج الانواع ديال الخبز، يعني الخبز اللي مصايب بالخميره البلديه والخبز اللي مصايب بالخميره العاديه. يعني كاين فرق كبير وفرق شاسع بين انواع الخبز. فما بالك بخبز اللي مصايب بخبز كامل مصايب بالخميره البلديه، وخبز ابيض مصايب بالخميره العاديه. فاكيد لا مجال للمقارنه بيناتهم. والناس خصهم يعرفوا بان الخبز يعني حتى نعرفوا انه تيشكل واحد الماده غذائيه مهمه، وعندها دورها في المجتمع المغربي، وعندها قيمتها في المجتمع المغربي في المائده المغربيه. فهذه نقطه ايجابيه ماشي سلبيه، لان للاسف الاغلبيه ديال الناس صبحوا تيعتبروا بان وجود الخبز في المائده نقطة سلبية. هي نقطة إيجابية بواحد الشكل كبير جدا. الحمد لله اللي كاين الخبز عند المغاربة في المائدة، الحمد لله اللي كاين الخبز داخل في العادات الغذائية ديالنا، لأن الخبز القيمة الغذائية ديالو هو أفضل من بعض الأغذية اللي صبحت للأسف داخلة على المجتمع المغربي. وللأسف أنا ما تنعممش، ولكن تنقول الأغلبية صبحوا تعوضوا المادة الخبز ببعض المنتوجات اللي هي داخلة. فالمشكل عندنا هو التقليد الأعمى،
التقليد الأعمى للغرب أو التقليد الأعمى للأوروبيين. احنا نحاول ما أمكن دائما إسقاط نفس المعلومات الأوروبية على المجتمع المغربي، وهذا خطأ. يجب إسقاط المعلومات الصالحة، المعلومات اللي يمكن أنها تفيد. أما المعلومات الخاطئة، المعلومات التي لا تتماشى والنظام المغربي لا يجب إسقاطها. نعطيك مثال، فأوروبا مثلا استهلاكهم للخبز هو استهلاك ضئيل، ولكن ما خصناش نسقطوا هذه العاده على المجتمع المغربي. علاش؟ لان ماشي نفس البيئه، ماشي نفس الاصول، ماشي نفس الحركه، ماشي نفس القيمه الغذائيه ديال المنتوجات الاخرى. هما ربما تيتناولوا كميه قليله من الخبز، ولكن يتناولون كميات كبيره من منتوجات اخرى. نعم، وربما اسمح لي استاذ نبيل العياشي، ربما يمكن حتى الخبز الثمن ديالو في اوروبا دول اخرى راه غالي بالنسبه لنا حنايا. يمكن هذا يكون السبب انهم ما كيقدروش ياخذوا. نعم كاين هذا، نعم كاين هذا. الحمد لله حنا ماشي الحمد لله. غير هما كاين بعض الناس مثلا تيمشيو لاوروبا ينبهرون بكل ما تقدمه اوروبا، هم مستعدون نفسيا لتقبل كل ما هو اوروبي، وهذا خطأ. ليس كل ما هو اوروبي او غربي هو مفيد وصحيح وصحي. بالعكس، انا خصوصا فيما يخص تخصصي والجانب ديال العلم التغذيه، فبالعكس فاوروبا يستفيدون من النصائح الغذائيه ديالنا حنا كبحر ابيض متوسط وكمغاربه وكعرب وكافارقه. فمني تنشوفوا بان الان الاوروبيون ينصحون بتناول الخضر والفواكه، لانهم راوا بان الخضر والفواكه ديال البحر الابيض المتوسط او بشكل عام هي مفيده. فالاوروبيون لا يتناولون كميات كبيره من الخبز، ولكن يتناولون كميات كبيره من الحليب والمشروبات الحليبيه. فاحنا ما يمكنناش، انا الفكره اللي بغيت نوصل هو الناس ما يبقاوش ياخذوا بعض الاراء وبعض الافكار الأجنبية الغذائية ويسقطوها على المائدة المغربية. لا مجال للمقارنة، يعني ماشي نفس النظام الغذائي، ماشي نفس العادات الغذائية، ماشي نفس السلوكات الغذائية، ماشي حتى نفس البرامج اليومية. لهذا فما نبقاوش كل ما شفناه في أوروبا نقولوا راه جيد ونسقطوه على المائدة المغربية. إذا خصنا ناكلوا الخبز، خصنا ناكلوا الخبز بالعكس بشكل يومي ومرتين أو 3 مرات في اليوم. علاش؟ يعني ما هي الفوائد الغذائية لهذا الخبز هذا؟ نعم، فالخبز يعني اولا خصنا نفرقوا. احنا قلنا قبيله بان كاين فرق ما بين الخبز الكامل والخبز الكامل او الاسمر. نعم، والخبز ديال الشعير والخبز الابيض. فإلا جينا بغينا نتحدثوا على الخبز يعني الكامل او الخبز ديال الشعير، هو اعلى قيمه غذائيه هو الخبز ديال الشعير، هو اعلاها قيمه غذائيه، ولا كيجي في المرتبه الاولى، ولا تيجي في المرتبه الاولى. المرتبه الثانيه تيجي الخبز الكامل اللي فيه النخاله. فالخبز هو يعني كغذاء هو يعتبر بين الاغذيه اللي تجيب لنا جوج المكونات غذائيه طاقيه رئيسيه. فالكل تعرف بان الخبز يحتوي على نشويات بنسبه تتراوح ما بين 45 حتى ل 55% على حسب المناطق، على حسب الزراعة، على حسب مجموعة ديال الأمور. فهذه النقطة الأولى، النشويات. النقطة الثانية هي البروتينات، تقريبا ما بين 7 حتى ل 8% ديال البروتينات اللي تلقاوها في الخبز اللي هي بروتينات نباتية، هو ما فيش دهنيات. فهذه المسألة هذه كاينة نشويات وبروتينات. هذه المسألة ديال النشويات وبروتينات يمكن نلقاوها في الخبز الكامل، يمكن نلقاوها في الخبز ديال الشعير، يمكن نلقاوها في الخبز الأبيض، ماشي مشكل. إذا فين كاين المشكل وفين كاين الفرق؟ المشكل اللي كاين والفرق اللي كاين خصوصا في الأملاح المعدنية، في الفيتامينات وفي الألياف الغذائية. فالخبز الكامل يحتوي تقريبا على 7% ديال الألياف الغذائية. أشنو تعني هذا باش نفسر أكثر؟ الاحتياجات ديالنا من الألياف الغذائية هي تقريبا 25 غرام في اليوم. فمنين تناخذ 100 غرام د الخبز فيها 7 غرام، يعني الا خديت 300 غرام د الخبز يعني تقريبا غنسد الاحتياجات ديالي في الالياف الغذائيه. شنو تعني؟ الا خديت 100 غرام في الفطور، 100 غرام في الغداء، 100 غرام في العشاء، باش الناس يفهموا شحال هي 100 غرام، هي نص كميره ولا نص خبزه ديال الحانوت، باش نعطيو القياس. الخبزه ديال 22 ولا 24 اللي معروفه الخبزه النص ديالها هو 100 غرام، حيت الخبزه نورمالمون فيها 200 غرام. نعم. فالا خديت نص في الفطور، نص في الغداء، نص في العشاء، غنجيب تقريبا غنسد الاحتياجات ديالي من الالياف الغذائيه. يعني شوف هذه القيمه الغذائيه، في حين ان الناس الان دراسات في المغرب تتبين على ان المغاربه ما تيفوتوش 15 غرام ديال الالياف الغذائيه في اليوم، في حين اننا حنا محتاجين 25 غرام. اشنو تدير هذه الالياف الغذائيه؟ هذه الالياف الغذائيه عندها دور في الوقايه من الامراض السرطانيه، خصوصا سرطانات ديال الجهاز الهضمي، عندها دور الوقايه من المشكل ديال القبض، عندها تساعد في التنقيص من نسبه الكوليسترول، وتتساعد في انزال نسبه السكر في الدم.
علاش حنا تنصحوا بالخبز الكامل المصاب بداء السكري ماشي بالخبز الابيض؟ في حين ان الخبز الكامل يحتوي على السكريات اكثر من الخبز الابيض. الخبز الكامل فيه 55% د السكريات، الخبز الابيض فيه غير 50%، ولكن الخبز الكامل فيه الياف غذائيه غيهبط ليه نسبه السكر، الخبز الابيض ما فيهش، وبالتالي غيطلع ليه نسبه السكر. فهذه راجعه للطبيعه الكميه الالياف الغذائيه اللي كاينه في هذا الخبز الكامل. بالاضافه لهذا، فملي تنهضروا على الخبز هو يعتبر مصدر مهم ديال الفيتامينات وديال الاملاح المعدنيه. ما هي هذه الفيتامينات والاملاح المعدنيه اللي تلقاوها اذا في الخبز؟ طبعا الخبز الكامل والخبز ديال الشعير. استاذ نبيل عياشي، اولا كاين هناك الفيتامينات المجموعه باء، وهذه الفيتامينات المجموعه باء عندها علاقه مباشره مع الخلايا الدماغيه، هي خلايا ديال هي فيتامينات ديال الخلايا الدماغيه. الخبز الكامل او الخبز ديال الشعير فيه مغنيسيوم، فيه بوتاسيوم، فيه فوسفور، فيه الكالسيوم، فيه نسبة مهمة من الحديد. يعني هادشي كله كاين في الفيتامينات في الخبز الكامل ولا في الخبز الأسمر. في حين أننا ملي تنجيو نشوفوا الخبز الأبيض، أشنو تلقاو في الخبز الأبيض؟ فالخبز الأبيض عندنا تقريبا تينقص فيه تقريبا 80% من فيتامينات B1 اللي تتنقص. يعني الفرق ما بين الخبز الكامل والخبز الأبيض تقريبا 80% ديال الفيتامين B1، تقريبا 90% ديال فيتامين B9 اللي هو لاسيد فوليك، 100% ديال فيتامين او تتمشي. ما كاين اللي يمكن نلقاو فيتامين او في الخبز الاسمر ولكن ما كايناش في الخبز الابيض، بالاضافه الى 80% اللي تتمشي ديال الحديد وديال المغنيسيوم، بالاضافه المنغنيز، بالاضافه الى املاح معدنيه اخرى. اشنو تعني هذا؟ تعني بان الاستهلاك ديال الخبز الابيض هو فقط من اجل ملء البطن فعلا، لا مقارنه لا مقارنه لان ملي تنوصلوا ان كاين هناك، لان يمكننا نتقبلوا واحد الفرق ما بين جوج ديال الاغذيه ديال 10% ديال 20% ديال 30% ماشي مشكل. ملي تنوصلوا ل 80% و 90%، وهذا شنو تعني اختي سعيده؟ لان النقطه هي مهمه وخاص المستمعين يفهموا هذه المساله هذه. هذا اشنو تعني؟ لان الخبز انا تنستهلك واحد 300 ولا 400 غرام في اليوم، فالاستهلاك 300 ولا 400 غرام في اليوم يعني غيعطيني فرق كبير جدا على مدى السنوات فيما يخص الفيتامينات والاملاح المعدنيه. فمني غنهضر مثلا على فيتامين او او لا غنهضر على المغنيسيوم، يعني استهلاكي المغنيسيوم بشكل يومي من الخبز الكامل وعدم استهلاك المغنيسيوم اللي كاين في الخبز الابيض اللي هو اصلا ما فيهش، هذا تيعطي فرق. داكشي علاش كنا تنقولوا علاش الناس شحال هذه تيعيشوا بزاف بكل سهوله، يعني علاش يبقاو بصحتهم بزاف؟ لان انا عطيتك مثال غير فيما يخص الخبز الكامل. فتخيل معايا شخصان، جوج الاشخاص، واحد تياخذ الخبز الكامل وواحد عايش بالخبز الابيض، فاكيد يعني من بعد واحد 20 سنه ولا 30 سنه غيبان الفرق، لان ما نشوفوهاش حنا الان في 100 غرام على المدى البعيد. لان في كل 100 غرام عندنا فرق ديال 80%، وحنا غاديين يعني شخصان الا كان واحد تياخذ الخبز الكامل وواحد تياخذ الخبز الابيض، فاكيد ان مع مرور السنين بعد 20 سنه 30 سنه واحد غيبان عنده اعراض الشيخوخه قبل من الشخص اللي تيتناول الخبز الكامل. داكشي علاش الناس شحال هادي ما كانش عندهم التوتر بشكل كبير، ما كانوش تنساو. يعني تقدر السيده ولا الشخص وصل لواحد السن ديال 100 سنه ولا 110 سنوات وباقي عاقل على السنوات القديمه وباقي تركز. علاش؟ لان الجسم ديالو ما كان عايش بواحد الاكتفاء الذاتي فيما يخص الفيتامينات والاملاح المعدنيه. الان عندنا مشكل هو ان هذا الخبز، داكشي علاش قلت انا الحمد لله ان كاين الخبز عند المغاربه، لان باش نسدوا به هذه الاحتياجات. الان الخبز اللي يمكننا نعتمدوا عليه كمصدر رئيسي لهذه المكونات الغذائيه، للاسف اصبحنا نستهلك خبز ما غنقولش غير صالح للاكل، لا، ولكن خبز اللي تيجيب لنا فقط نشويات وبروتينات. وحنا قلنا من خلال اذاعه ميدي ان قلنا في العديد من الحلقات ان المشكل الان ما بقاش مشكل نشويات وبروتينات، المشكل الان هو مشكل فيتامينات واملاح معدنيه. فشنو غيخسر هذا السيد ولا شنو غتخسر هذا السيده الا زادت واحد شويه ديال النخاله في الخبز ديالها، او حتى لابسه تشري، لان الاغلبيه الناس يقول لك هذاك الخبز غالي على الاخر. وشحال زايد عليه؟ حنا دابا نمشيو لابعد الحدود، زايد عليه شحال؟ 4 ريال 10 ريال درهم. الصحه راه ما تتسواش درهم، راه تجي لا كونستيباسيون تيبغي يحط فلوسه باش ما يبقاش عنده مشكل الكونستيباسيون، في حين ان الكونستيباسيون يمكننا نعالجوها بمشكل ديال الخبز. فهنا الخبز شحال غياخذ انسان ديال الخبز في اليوم؟ شخص واحد. هذا هو المشكل، لان الناس ما تيردوش البال هذه المساله هذه. فاولا انا بعدا ما تنشجع الناس انهم يبقوا يعجنوا في الدار، يعني هذه المساله الاولى. ولكن الا كان المشكل الوقت ما كاينش وكان فعلى الاقل الا مشاو يشريو الخبز الكامل.
اذا هذا هو اللي كان السؤال ديالي استاذه نبيله عياشي. يعني ملي كنتكلموا على الخبز اللي الكامل او الخبز ديال الزرع، اول حاجه ملي كندخلوا المخبزات كنشوفوا يعني واش هذاك الخبز مفيد. اكيد مفيد. يعني شوف الخبز الكامل، انا نقدر نقول لك الخبز الكامل ولا الخبز ديال الشعير راه تيدخل في العلاج ديال الكوليسترول. اذا عنده وقايه من عنده وقايه حتى في العلاج، حتى في العلاج. فريمون. الناس اللي تيعانيو من ارتفاع في الكوليسترول خاصهم ياكلوا الخبز الكامل، لانه غني بالالياف الغذائيه، والالياف الغذائيه تتهبط نسبه الكوليسترول. انا بطبيعه الحال باش الناس نتفاهموا من دابا، انا تنهضر على الخبز اللي ما مضيفاش له السكر وما مضيفاش له، لان التعريف ديال الخبز هذا هو علاش طرحت السؤال، واش هذاك الخبز اللي في المخبزات حنا متاكدين منه واش ما فيهش اضافات، ما فيهش سكر مثلا؟ حنا تنوليو في الغش. لان التعريف ديال الخبز اشنو هو؟ الخبز هو عباره عن دقيق والماء ماء خميره وملحه. هذا خبز. داكشي علاش انت تمشي للمخبزه تيكون داير الخبز، حاطو الخبز العادي ما تيكون كاتب عليه والو، ولكن الخبز اللي بلا ملحه راه تيكون كاتب عليه سونسيل. علاش؟ حيت هذاك ما داخلش في التعريفه الاصليه ديال الخبز. يعني ملي تنبدل تيكون عندي واحد المنتوج وبغيت نبدلو خاصني نكتبها عليه. يعني ملي تيكون عندي الياغورت عادي ما تنكتب عليه والو، ولكن عندي ياغورت 0% خاصني نكتب عليه بانه 0%. علاش؟ لان التعريفه ديال الياغورت هو هذا، فتولي عندي الاخر مختلف على العادي. فنفس الشيء بالنسبه للخبز. فين بغيت نوصل؟ ان هاد المخابز نتمنى يكونوا تيسمعونا الان، وانا ما تنعممش لان كاين بعض المخابز اللي تحترموا نفسهم. فهاد المخابز اللي تيديروا السكر في الخبز يتقيوا الله السكر، وكيديروا محسنات ديال الخبز، لان كنشوفوا ديك الخبز اللي محمر، ديك الخبز اللي ماشي طبيعي ابدا وليكن طبيعي. خاصهم يفهموا وخاصهم يعرفوا بان باضافتهم للسكر راه تيخرجوا على الصحه ديال شحال من واحد، بان باضافتهم للسكر راه تيقدروا بعض الاحيان بعض الاحيان راه هذاك الخبز بالسكر يقدر يؤدي بالوفاه ديال المصاب بداء السكري. اشنو ذنب المصاب بداء السكري يتناول الخبز بالسكر؟ لان اخر حاجه يتصورها الشخص ان الخبز فيه سكر، وما يمكنلكش تعرف كيفاش واش فيه سكر ولا ما فيهش سكر. فمصاب بداء السكري غياخذ الخبز فيه السكر، غيطلع له السكر 3 ولا 4 الغرامات، فإلا ما كانش قريب للمستشفى ولا ما عندوش الدواء ديالو راه يقدر هذا يؤدي ليه الوفاه. مع العلم ان داك المصاب يمكن كيواظب على العلاج ديالو طبعا، وكيقول كناخذ الخبز الكامل، ولكن هذه الوقت كطلع ما كيعرفش بان من الخبز كاين السكر. هذه مسائل اختي سعيده تنعيشوها يوميا مع المصاب بداء السكري. يعني تيجي المصاب بداء السكري دائما طالع له السكر مورا الماكله. فبعض الاحيان ملي تنحبسو تنقولوا له ما تبقاش تاخذ الخبز ديال الزنقه، خذ الخبز ديال البيت ديالك او لا بدل المخبزه، عاد تيتقاد السكر. يعني اشنو ذنبه هو؟ اشنو ذنبه انه يمشي؟ علاش؟ باش هذاك مول المخبزه يكون عنده واحد الربح ديال اصلا هو غش، ما ربي ما غيرزقش فيه البركه لا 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 على المدى القريب ولا المتوسط ولا البعيد. يعني ما نغش انا فليس منا، هذه من جهه. فالناس يعني الله يجازيكم بخير، انا عندي طلب الله يجازيكم بخير، يعني ارباب المخابز اللي تسمعونا الان ولا الناس اللي تيخدموا في المخبزات ولا فالله يجازيكم بخير. انا تنأكد على جوج الحوايج فيما يخص الخبز. يعني عدم اضافه السكر، هذه النقطه اللي هي رئيسيه ونقطه اللي هي ضروريه، وتم يعني تناقشت في البرلمان وطرحها الوزير الى اخره. ورغم ذلك لا زالوا يعني المخابز، بعض المخابز يعني غاديين في هذا الاتجاه للاسف. الله يهديهم الله يهديهم الله يهديهم. لان راه تنعاود نقولها، راكم تتكرفصوا على شحال من شخص. راه ماشي غير المصاب بداء السكري، المصاب بداء السكري، المصاب بثلاثي الجليسيريد، الاصابه بثلاثي الجليسيريد اللي هما لي تريغليسيريد راه ترتفعوا عن طريق تناول السكريات بشكل كبير. شنو ذنبه هو يمشي يشري الخبز تصدق واكل السكر؟ الناس اللي تيديروا بعض الادويه بحال لي كورتيكويد حتى هما تيكون هذا السكر تيشكل ضرر عليهم. حتى بالنسبه للاشخاص العاديين بالنسبه للوقايه يعني يوميا تاكل خبز السكر بطبيعه الحال مضر بالنسبه للصحه ديالهم. فهذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه هو فيما يخص الجانب ديال النظافه، لان للاسف هذه نقطه فقط بين قوسين غنفتح القوسين، للاسف الطريقه ديالنا ديال شراء الخبز هي طريقه سيئه جدا. انا ما تنعممش، ولكن كاين بعض المخابز يحترموا هذه المساله. نعم. ولكن كيف يعقل ان شخص يدخل باش يشري خبزه واحده تيختار في الخبز، خصو يقلب 10 الخبزات باش يشري خبزه واحده. نعم. حيت المشكل اللي كاين في الخبز هو ان داك الخبز راه ما غيعاودش يطيب من بعد، لان البكتيريا اللي غتلصق فيه راه ما غاتموتش. حيت التسممات الغذائيه بعض الاحيان راه تقدر تجينا من الخبز، لان الشخص النهار كامل وخارج البيت يدو موسخه عامره بكتيريا وعامره جراثيم، وتيدخل وتيقلب 10 الخبزات باش يشري وحده. فهنا خاص المخابز او الناس البقاله او الناس اللي تيبيعوا الخبز
خاصهم يفهموا بان هذاك الخبز تتكون واحد الشخص هو اللي تيكون معين باش يعطي الخبز، وتيدير واحد اللي كاع على يدو وتيهز هذيك الخبزه وتعطيها للشخص. اما باش اللي جاي يبقى يلعب في الخبز، كاين نقطه اخرى هنا نداء موجه للمسؤولين. كيف يعقل يعني تنبقاو نشوفوا ان كاين هناك، انا ما تنعممش ولكن كاينين وتنشوفوهم، تلقى ناس عندهم سيارات عاديه وعندهم دراجات ناريه عاديه غير مؤهله باش انها تهز ماده غذائيه. نعم. وغادي يهز الخبز في الشارع وماشي بها في الشارع، والدخان كله تيدخل في هذيك الخبز، وهو اصلا الحاله ديالو ماشي نقيه، ما لابس شي حاجه نقيه باش ما غيوصلش البكتيريا لهذيك الخبز، تيلوح هذاك الخبز بواحد الطريقه وهزو اصلا في واحد السياره اللي هي بعض الاحيان تكون وسخه. فهذا يمكن ماشي يوصلها اما المطاعم ولا شي بلاصات اخرين، بعض الاحيان الخيريات، بعض الاحيان المدارس الاطفال، بعض الاحيان المستشفيات، مجموعه ديال الامور واخا غتكون موجهه للاستهلاك ديال البيوت. نعم. فهذا خطر، وهذه مسؤوليتنا حنا كاملين كمستهلكين. نعم، كمستهلك خصنا نردوا البال، وملي نمشي نقاطعوا. فوالا خصك ملي تمشي وتشوف شي الناس واحد يقاطعوا الاماكن، يعني يمشي عند البقال خاصني نوجه له الخبز اللي كتباع خاصني نقولها له الصابون ومحطوطه بعض الاحيان معريه. نعم. الناس خاصهم يعرفوا يهضروا مع البقال، اسيدي هذيك الخبز غطيها، الا ما غيغطيهاش خصني نوصل الرساله للجار ديالي ونقول له ما ودي راه ما غنبقاوش نشريو الخبز من عندك السيد، تيغطي لنا الخبز. بالفعل، لان راه هذه راه صحه الانسان، راه هذا هو المشكل ديالنا اختي سعيده، هو اننا ما تنعطيوش قيمه للصحه ديالنا. راه التسمم الغذائي يقدر يجي للطفل، راه يقدر يخربق له الحياه ديالو. يعني هذا فالتسممات الغذائيه الناس تظنوا بانهم تيجيو فقط غير من بعض المأكولات، لا، راه يقدر يجي من الخبز. يقدر شخص النهار كامل هو خدام، لان كاين اللي تيكون خدام في الزنقه، كاين اللي تيكون خدام في المستشفى، كاين اللي خدام ما عرفتش شنو سباخ، كاين اللي خدام في البناء كاين اللي خدام، ويجي ويقلب الخبزه هذا ويعاود يحطها ويجي واحد اخر يزيد باش ياكلها. اذا المسؤوليه على الجميع، كل واحد كيتحمل مسؤوليته من المكان ديالو، المستهلك يتحمل مسؤوليته هو الاول، اكيد هو الاول. اذا بالتاكيد هناك معلومات اخرى وفوائد مهمه للخبز سنتعرف عليها في الجزء الثاني. استاذ نبيل عياشي بعد عناوين اخبار ظاهره. كنتمناو المستمعين ديالنا يكونوا دائما معنا في الاستماع. الى اللقاء. إذا عدنا معكم مستمعينا، وطبعا دائما نقاشنا حول مادة من الأساسيات الحياة اليومية في تغذية الإنسان وهو الخبز. أستاذ نبيل عياشي، تعرفنا بأن الخبز المفيد للصحة هو الخبز الكامل أو الخبز اللي بالنخالة أو الخبز ديال الشعير. عرفنا بأن خصنا ناخذ بعين الاعتبار بزاف ديال النقاط اللي كتكون داخلة في الصحة وفي الفوائد ديال هذا الخبز اللي نستفدوا منه. كذلك عرفنا بأنه يمكن يكون وقاية من بعض الأمراض، ولكن هو المتهم الأول كذلك أستاذ نبيل العياشي بالنسبة في زيادة الوزن. نعم، للأسف. علاش للأسف؟ لأن ما كاينش علاقة ما بين استهلاك الخبز وزيادة الوزن، ما كايناش علاقة، لأن خصهم يفهموا هذه المسألة هذه. كيف يعقل أننا تنتهموا الخبز وما تنتهموش الشيبس؟ كيف يعقل أننا تنتهموا الخبز وما تنتهموش الزبدة؟ كيف يعقل أننا تنتهموا الخبز ولا نتهم المربى؟ كيف يعقل أننا نتهم الخبز ولا نتهم المأكولات المقلية في الزيت ولا ريحة طويلة؟ فنعطيك مثال بسيط جدا. 100 غرام الخبز تجيب لنا 250 سعرة حرارية تقريبا. 100 غرام ديال الشيبس تجيب لي 500 سعرة حرارية، الدوبل ديالها. 100 غرام ديال البطاطا مقلية تقريبا 450 سعرة حرارية. يعني شكون اللي تيغلط في هذه الحالة؟ واش الخبز أو الشيبس؟ واش الخبز ولا الفريت؟ كنسمع بان الخبز كتغمس في المرقه. بالعكس، اوغوزمون للمغاربه عندنا المرقه تعتبر من بين اهم اغذيه الناس. انا تنقول للمغاربه كلوا المرقه، غمسوا في المرقه. علاش؟ نعم. لماذا؟ حيت شوف راه اذكى شعب هم المغاربه. انا تنهضر وتنتحمل مسؤوليتي في هذه الجمله. انا تنهضر بعد على الجانب الغذائي، انا الجانب الغذائي تنهضر فيه، لان عرفتي هذه المساله ديال المرق اختي سعيده. هذه المسألة ديال المرق هي تعتبر من بين الأمور الصحية المفيدة العلمية، داكشي اللي بغيتي في مجال التغذية. المرق شنو هو؟ المرق هو عبارة عن ماء يخرج من الخضر، عبارة عن زيت يتم إضافته إلى الطاجين، ولكن أبعد من هذا. فالمرق لأن ملي تيكون عندي الخضرة وتنديرها طيب، حنا غنهضروا على الطاجين، تيخرج الماء من الخضر. ملي غيخرج الماء غيولي التركيز خارج الخضر اقل من التركيز داخل الخضر، وبالتالي شنو غيوقع؟ هذيك الاملاح المعدنيه اللي كاينه داخل الخضر غتخرج وغتبع الماء،
باش يكون هناك توازن فيما يخص التركيز ديال الاملاح المعدنيه داخل وخارج الخضار. اشنو بغيت نقصد بهذا الشيء هذا؟ هو ان المرق غني بالاملاح المعدنيه، يعني ملي تنغمس تيكون ديك الاملاح المعدنيه تناكلها ما تتلاحش، والاملاح المعدنيه ما تتمشيش مع الحراره. غنستافدوا منها ولكن كتبقى في الطريقه ديال تحضير الطاجين بطبيعه الحال. بطبيعه الحال هذا موضوع اخر بما نرجعوا لطرق الطهي ان شاء الله. نرجعوا لطرق الطهي. فباش نجاوب على السؤال، علاقه الخبز بالسمنه ما كاينش هناك. شوف، في جميع الامور الشيء اذا زاد عن حده انقلب الى ضده، كو في الحليب، كو في الزيت، كو في الزبده، كو في الكونفيتور، في جميع الامور. في اللحم فاش ما كان راه الفيتامينات، قلنا راه الاكثار من الفيتامينات يسبب السرطانات. راه الفيتامين سي الا تزادت عن حده راه مسمومه، اللي توكسيك. فالخبز الا غناخذ 100 غرام ديالي في الفطور، 100 غرام في الغداء، و100 غرام في العشاء، اولا 100 غرام في الفطور و100 غرام في العشاء، الا ما كنتش غنتغدى راه ما غيغلطنيش. هو بالعكس يساهم في الوقايه من مشكله السمنه. لحظه استاذ نبيل العياشي، كيفاش نفهموا بان الخبز كيساعد على انقاص الوزن او هو من العوامل الوقايه من السمنه؟ كيف ذلك؟ هو ان الخبز ملي تناخذه في الفطور، الا كليت الخبز هو عباره عن سكريات معقده، ما غيجيني الجوع حتى ل 12 ولا الوحده. الا ما كليتش الخبز في الفطور غيجيني الجوع ساعتين من بعد، وبتما خصني ناكل شي حاجه اخرى، ونبقى كل ساعه تنغرينيوتي. الغرينيوتاج هو المشكل اللي كاين. اما باش نبقاو نتهموا الخبز بانه من الاغذيه التي تسبب زياده في الوزن، هذا خطا. الناس اللي تياكلوا 5 6 خبزات في النهار شحال غيغلطوا، اما الا غياكل خبزه ولا خبزه ونص راه ما غاديش يغلطوا. ربما غير توضيح الان بالنسبه دائما الخبز مع الريجيم، القضيه ديال الريجيم كنوجدوا بان بعض الاشخاص كيتبعوا واحد الحميه او ريجيم وكياخذوا الخبز لكن كيشويوها، كيقولوا بان هذا خطا. هذا خطا. يقدر يكون العكس. هذا ما خصوش الخبز ما خصوش يتشوى. علاش؟ لان ملي تنغريو لو بان غريي اشنو هو عباره عن الخبز مجفف بلا ما، تنشفوه فتولي التركيز ديال السكريات اكبر. ربما كناكلو كثار بطبيعه الحال، تناكلو كثار. علاش؟ لان باش نشبعوا تولي خصني كميه كبيره. علاش؟ لان ما بقاش فيه الماء، وبالتالي ملي تيوصل المعده تياخذ مكان صغير، ما تياخذش مكان كبير. فالخبز خاصو يتخاد بشكل عادي، يمكن نسخنوه شويه مثلا، ولكن ما يتغرياش. با بان غريي، ما يتحمرش نهائيا. اذا المعلومه كنظن خصها توصل من بعض الاشخاص، خصوصا المصابين بداء السكري، يعني تيتناولوا لو بان غريي بزاف، وهذا خطا. خاصهم يتناولوا الخبز العادي. بالنسبه لذاك التراكم ديال الدهون اللي كتكون في البطن، وربما راجع الخبز الابيض ماشي الاسمر. هو الخبز الابيض يجب التفادي ديالو مرة نهائيا. الخبز الابيض انا قلت لك ما ندخلوش حتى في المقارنه مع الخبز الابيض. شكون فقط استاذ نبيل، اسمح لي استاذ نبيل العياشي، المرضى اللي ما خصهمش ياخذوا الخبز الكامل. نعم، هنا تيكون هناك بعض الامراض خصوصا القصور الكلوي ما خصهمش يتناولوا الخبز الكامل ولا الخبز الشهير لان فيه البوتاسيوم. انا بغيت نشير لواحد المساله. هذاك الخبز الابيض التسميه ديالو هي تسميه غير صحيحه. الا كان هذاك تيتسمى الخبز الكامل، الاخر خصو يتسمى خبز غير كامل. ناقص. نعم ناقص. تعطاتو الاسم ديال الخبز الابيض. علاش؟ باش يلعبوا على الجانب الذهني ديال المستهلك، لان المستهلك في بالو كل ما هو لون ابيض راه هو مفيد بالنسبه للصحه، يعني جيد فقط. اما هو الشهيم اللي كيكون هو نعم هو الاسم ديالو هو خبز غير كامل، لانه فعلا غير كامل. الا شافوه غير كامل كلشي غيتجنبها. هنا كاين بحال هذاك الشيء اللي تيقولوا هنا جانب نفسي. يعني شخص الا كان دايز ولقى فيه واحد المحل مكتوبه فيه الا شاركتي هنا عندك 50% تربح، ومحل اخر مكتوبه فيه الا شاركتي معنا عندك 50% غتخسر. فهي نفس البورسونتاج ديال باش تربح، ولكن نفسيا غتمشي لهذاك اللي فيه غتربح، ماشي غتمشي لك. فنفس الشيء. فبالنسبه للخبز خاصنا نمشيو للخبز الكامل، ما نمشيوش نقلبوا على الخبز الاخر. يعني ملي كنقولوا الكامل بالنخاله باش يفهمونا المستمعين ديالنا، الخبز بالنخاله ديالو. اذا كاين استاذ نبيل العياشي بعض الاضافات اللي كتضاف للخبز، كنوجدوا اللي كيضيف له مثلا جنجلان، الكركاع، الزبيب، نعم الزيتون، الزريعه، بزاف ديال الزنجلان، الصانوج، زريت كتان، حبه حلاوه، هذه كلها هذه خاصها تضاف للخبز. هذه شحال هذه كانوا العيالات تيتفنوا في الخبز باضافه هذه الحبوب هذه. لان علاش؟ ممكن اننا نبعدوا ما نضيفوش الملحه للخبز ديالنا. فإلا ما ضفناش الملحه للخبز ديالنا، لان الخبز هو يعتبر من بين الاغذيه الغنيه بالبوتاسيوم، وبالتالي فهو تيهبط من لا طونسيون. الا زدنا فيه الملحه ما غيلعبش هذا الدور هذا. فشنو تنقترحوا على الناس؟ انهم يزيدوا الزنجلان
ولا يزيدوا الصانوج ولا يزيدوا الكمون ولا يزيدوا زريعه الكتان على حسب. ولا يزيدوا الزريعه ديالنا، الزريعه ديال نوار الشمس. نعم، ديال نوار الشمس يزيدوا مجموع الزبيب كما قلتي. علاش؟ لان باضافتنا لهاد الحبوب ولا بهاد الاغذيه هذه مع الخبز غادي نبدلوا نحيدوا ديك المذاق ديال المساسه، ما يبقاش يجي مسوس، غندرقوا ديك المذاق، يولي مستساغ، يولي عنده مذاق. فاضافه وبالاضافه لهذيك الحبوب، يعني انا تنصح الناس باش انهم يعجنوا الخبز ديالهم ماشي كميات كبيره، هي معلقه صغيره. اليوم معلقه صغيره ديال الكمون، غدا معلقه صغيره ديال الزنجلان، بعد غدا معلقه، ولا يديروا مثلا معلقه صغيره مخلطه ديالهم بجوج. علاش؟ لان هذه الحبوب تزيد ترفع من القيمه الغذائيه ديال الخبز، وغنستافدوا كذلك، غنستافدوا اكثر. نعم. غنتزاد الياف غذائيه اكثر، وغتزاد املاح معدنيه اكثر. فهنا داكشي علاش قلت في الاول ان الاستهلاك ديال الخبز خاصنا ناخذوه بالشكل الايجابي ماشي بالشكل السلبي. نعم. خاصنا ناخذوه بطريقه ايجابيه ماشي بطريقه سلبيه. ما نبقاوش نشوفوا راه الخبز تيغلط، لا، الخبز راه ما تيغلطش، ولكن خاصنا نضيفوا له امور اخرى ونضيفوا له اغذيه اخرى ومواد غذائيه اخرى باش تزاد تكبر القيمه الغذائيه ديال الخبز. نعم، اذا ما كرهناش الان تعرفوا على افضل طريقه باش نصنعوا هذا الخبز باش نستافدوا منه. افضل طريقه واحسن طريقه سي هو اضافه، هو استهلاك الخبز او لا نحضروا الخبز بالخميره بلديه. عطينا الطريقه باش نذكر المستمعين ديالنا. ديال الخميره بلديه، خصنا نديروا مسابقه على هذه الخميره بلديه. في الحلقه ربما خصوها. هذه امور اللي هي الحقيقه تتخلع شي شويه، للاسف. نعم، لان للاسف الاغلبيه ديال الناس، انا ما تنعممش، ولكن الاغلبيه ديال الناس، انا نقول الناس ماشي العيالات، لان الرجال خصهم يكونوا عارفين هذه المساله. بس حنا تنسمحوا في العادات الغذائيه ديالنا للاسف، يعني بكل صراحه. فمؤخرا يعني كانت عندي محاضره في احدى المدن المغربيه، وداخل القاعه يعني بقينا تنهضروا وتجبدات هذه النقطه هذه، وطرحنا سؤال. يعني كان هناك عدد لا باس به من الفتيات، وطرحنا سؤال: شكون اللي تتعرف طيب رفيسه؟ قاعه كانت فيها 150 تقريبا ديال الناس، فجوج البنات اللي هزوا صبعهم. منين طرحنا السؤال شكون اللي تيعرف يطيب بيتزا ولا الكغاتان ولا تارتو سيترون، فالاغلبيه ديال البنات هزوا صبعهم. فهذه يعني هذا للاسف، يعني هذا للاسف يضر. انا شخصيا تيضرني هذا الشيء هذا. علاش؟ لان كيف يعقل لان هاد البنات هادو اليوم يعني غيتزوجوا ان شاء الله وغيعطيو من بعد الاجيال، ففاقد الشيء لا يعطيه. الا كانت البنت اليوم ما عرفاش توجد رفيسه، فمن بعد 10 سنين 20 عام ملي غتزوج غتعلم ولدها ولا البنت ما يمكنش تعلموا رفيسه، لان هي اصلا ما عارفاش. فواش بغينا حنا بقى يجي واحد اخر من اوروبا يعلمنا رفيسه كيفاش نديروا ليها؟ فهنا تيولي مشكل. لان المشكل اننا اصبحنا يعني بصدد فقدان الاطباق الغذائيه المغربيه اللي هي تعتبر وتعد من بين احسن الاطباق عالميا. فالرفيسه هي داخله في الاطباق الغذائيه المهمه، كسكسو كذلك، الطاجين كذلك. فالان للاسف صبحنا نعرفوا نوجدوا البيتزا، نعرفوا نوجدوا الكغاتان، نعرفوا نوجدوا تارتو سيترون، نعرفوا نوجدوا فوغي نوار، ولكن مسمن ما غنعرفوش نوجدوه، بغرير ما غنعرفوش نوجدوه، باش نفتلو كسكسو ما غنعرفوش نفتلوه. فهنا هذا مشكل، يعني هذا بكل صراحه يعني هذا مشكل غذائيا. فعلاش؟ لماذا لا؟ علاش ان الفتاه تدوز في الكوزينه 3 سوايع باش بوغ ريوسيغ ميلفاي، وما تدوزش في الكوزينه 3 سوايع بوغ ريوسيغ كسكسو مفتول؟ انا تنظن ان المغربيات الحمد لله ما محتاجينش شي واحد يعلمهم كيفاش يطيبوا. المغربيات الحمد لله عارفين يطيبوا. كفانا من ادخال اطباق غربيه للمغرب، كفانا من ادخال اطباق اجنبيه للعادات الغذائيه المغربيه، مدرة بالصحه 100%. يعني احنا يجب تشجيع اولا المنتوج المغربي، هذه النقطه الاولى. ثانيا الاطباق المغربيه، ثانيا اطباق كما قلتي اختي سعيده هي مفيده بالنسبه للصحه ديال الانسان. فكفانا من هذه الخزعبلات ديال الخبز، يزيد بالسمنه، الخبز تيدير، الخبز تيدير. لا، هذا خطا. الخبز الا درنا فيه السكر تيولي مشكل. الخبز ابيض مشكل، اما الخبز العادي فهو راه ماشي مشكل. والناس يحاولوا ما امكن انهم يخصهم يفهموا هذه المساله ويدوزوها الناس في البيوت ديالهم. وكيف ما سرتي قبيله، اضافه مجموعه ديال الحبوب واضافه بعض الاغذيه الى الخبز، هذه نقطه جيده. اذا كيفاش نصيبوا الخبز؟ نرجعوا للخميره. نعم، الخميره بلديه. فالخميره بلديه خصنا نعرفوا بان الخبز هو فيه واحد الماده اللي سميتها لاسيد فيتيك. الخبز العادي اللي مسايب بالخميره العاديه، هاد لاسيد فيتيك ينومبيش لابسوربسيون ديال بزاف ديال الاملاح المعدنيه، يعني تيمنع على الامتصاص ديال مجموعه الاملاح المعدنيه على راسها الكالسيوم. في حين ان ملي تنديروا الخبز بالخميره بلديه اشنو تيوقع؟ الخميره بلديه تتعطينا واحد الانزيم اللي سميتو لي فيتاز.
هذا الفيتاز اشنو تيدير هذا الانزيم؟ تيهرس لي هذاك لاسيد فيتيك اللي كاين في الخبز، وبالتالي ما تيبقاش، وبالتالي تنستنفع ما امكن من الاملاح المعدنيه اللي كاينه في الخبز. كيمتص داك النسبه اللي هي عاليه. فداك الشيء علاش قلت ان الخبز اللي مصايب بالخميره بلديه وخبز كامل افضل من خبز ابيض مصايب بالخميره عاديه. يعني الناس يحاولوا الان. فالخميره بلديه كيفاش نوجدوها؟ فالخميره بلديه سهله جدا، ما كاينش مسهل منها. هو ان السيده ملي تعجن تتهز واحد شويه ديال هذيك العجينه، تديرو في واحد الطاسه ولا تتخبعو في شي حاجه وتتخليه حتى اليوم الموالي. في اليوم الموالي تتهز النص ديال هذيك العجينه، تتسمى اللي رباتها، تتهز النص من هذيك العجينه اللي خبات في هذيك الطاسه، تتعجن بها، وحتى تتسالي العجينه ديالها وتتعاود تهز شويه وتلصقوا لهذيك اللي كانت بقات من البارح. يعني كل خطره كتاخذ شويه النص وتزيد عليها النص من العجينه اللي عجنات. الا بغات انها الخميره تعطيها تطلع بالزربه، في هذيك 24 ساعه اللي تتخبيها تدير معها واحد الطريف ديال التفاح ولا طريف ديال التمر ولا طريف ديال الزبيب، حاجه حلوه حلوه باش تتخمر دغيا، تتفيغمونطا دغيا. وهذه هي الخميره بلديه. كاين اللي تيدير معها الفول، كاين اللي تيدير معها، فماشي مشكل. وهذه هي الخميره البلديه، اسهل ما يكون. اسهل ما يكون. دابا تقول شي وحده شنو هي الخميره البلديه غتبقى تخلع، تجبر الله خصها المقادير وهي سهله. اذا ما كاينش اسهل، ما كاينش مسهل منها. الطحين نديرو فيه الماء ونربيوه، صافي. ناخذ ليه تنحيدو النص تنعجنوا به، ملي تنساليو العجينه تنحيدو النص شويه من ديك العجينه وتنديروا عاوتاني الخميره، وهكذا على التوالي وهكذا. صافي. اذا سهله جدا. ربما الخبز اللي غادي تعجن بالخميره البلديه غيطلب وقت اكثر باش انه يخمر، ولكن ماشي مشكل، وكتكون فيه واحد المذاق خاص. داكشي ملي غيكون فيه مذاق خاص اللي هو انا تنفضل هذاك المذاق. نعم. المذاق اللي هو جيد، واضافه الزبيب مثلا ولا اضافه الزيتون ولا اضافه مثلا الزريعه ولا اضافه الزنجلان غيزيد من المذاق الخبز. على داكشي هو اغلى انواع ديال الخبز في اوروبا. نعم. ودابا المشكل ان يقدر مثلا شخص في المغرب ما ياكلش هذا الخبز هذا، ومنين يمشي لاوروبا ويحطوا له يقول لهم بنين، في حين هو اصله مغربي. هذاك الخبز غادي من المغرب. يعني الاصل ديال الفكره هي فكره مغربيه. لهذا فالناس خصهم يعني خاصنا نردوا البال بحال هذه النقاط هذه، لان بكل صراحه يعني صبحنا تنفقدوا هذه العادات الغذائيه المغربيه اللي هي تنعاود نسطر كيف ما قلتي اختي سعيده، هي عادات غذائيه جيده، هي عادات غذائيه صحيه. اذا بعد ما نعجنوا الخبز ديالنا، ما هي احسن وافضل طريقه باش نطبخوا؟ يعني النضج ديال الخبز او الفرن المناسب باش يطيب فيه هذا الخبز باش يكون دائما صحي. يعني لان كاين اللي كيوجدوه في الدار. نعم. كيفضل انه هو انا غنرجع. نعم، انا غنرجع نقول لك ونأكد على ان المغاربه يعني من اذكى الشعوب. شوف الفران كيفاش كان تيتصايب. نعم. الفران المغربي في البوادي كشنو كان فيه؟ عندك فين تعجن، عندك فين كاين العافيه، فين تحط الخبزه، ولكن تتلقى على حسب الفرارن، كاين اللي متقوب من الجنب، كاين اللي متقوب من الوسط، من الفوق باش تيخرج هذاك الدخان. لان هذاك الدخان هو فيه مواد اللي هي سامه، الا بقات داخل غيمصها الخبز وغناكلوها. شوف الفران الغازي اللي كاين الان في البيوت، الفران اللي هو مسدود، وهذاك الدخان فين يمشي؟ تيبقى تما تياكلوا الخبز. لهذا فيا اما انا تنشجع الرجوع الى الفران ديال الخشب ديال الحومه اللي كان قديم احسن حاجه. اذا مازالين باقيين كنظن للاسف ما بقاوش، اولا الناس يديروا في الفران الكهربائي، الفران ديال الضوء افضل من الفران ديال البوطه، افضل، لان هذاك الفران ديال البوطه محبوس مسدود، ما الدخان ما عندوش فين يمشي. الدخان اللي ابسوربي هذيك لا فيمي اللي ابسوربي بار لو بان، هذاك الخبز تيمص هذاك الدخان، وبالتالي فحنا تناكلوه. اما الا كان الفران الكهربائي فما فيهش دخان، وبالتالي فهو افضل. انا ما تنهضرش على الميكرووند، تنهضر على الفران الكهربائي اللي تستعمل. الا كان الناس يقدروا يخرجوا يطيبوا في الفران على برا افضل واحسن، احسن شيء. علاش؟ لان اولا الخشب ديال العود، ثانيا هذاك الدخان يعني تيخرج على برا وتيمشي، هذاك الدخان فما خصناش حنا ندخلوا للجسم ديالنا. وكاينه طريقه اخرى كنطيبوه في المقله فوق العافيه. مزيان مزيان افضل من الفران، حيت الفران ديال الغاز هو مسدود، يعني انت تغشي الخبزه تتخرجها حتى تطيب. اما بالنسبه للفران ديال مثلا في المقله كيف ما قلتي المطلوع فمزيان جيد، لان الدخان تيخرج ما تيبقى، ما عندوش على اتصال مباشر مع الخبز. طيب اذا كذلك استاذ نبيل عياشي ما نغفلوش بان الام كتحير بالنسبه للطفل ديالها فوقاش تعطيه الخبز، واش توا ضروري اننا نعطيوها الخبز الكامل؟ نعم. لا شوف اختي سعيده، تقريبا هي قاعده خصنا ناخذها. الخبز الابيض
هو خبز دخيل في الجانب الغذائي. شي خبز ابيض راه زايد كيزواق. اذا نساوه، نحاولوا اننا نساوه. يعني الناس خصهم يولفوا انهم منين بداو يهضروا على الخبز يهضروا على الخبز الكامل. حيت دابا المشكل اللي ولا عندنا الاساس هو الخبز الابيض، الاستثناء هو الخبز الكامل. هذا خطا. خاص يولي عندنا العكس، خاص يولي عندنا الاساس هو الخبز الكامل والاستثناء هو الخبز الابيض. والحمد لله الان الخبز الكامل موجود، سواء في المخبزات سواء في هذوك النساء اللي هما مساكن تيبيعوا الخبز في الشارع. خصنا نشجعوهم حتى هما، لان تتعجن الخبز كامل وتتعجنوا بالنخاله وتعجنوا وتوجدوا وتصايبوا وتوجدوا لك تجيبوا لك تبيعوا. حاجه وحده خصنا نردوا البال انه يكون مغطي النظافه في جميع الحالات خص تكون نظافه. فالاستهلاك ديال الخبز الناس خصهم يعرفوا بانهم خصهم يعوضوا في اقرب وقت ممكن وبشكل نهائي الخبز الابيض بالخبز الكامل بلا نقاش. على الاقل غير يقرصوا النخاله في الخبز. شتي الا ما بغاوش يعجنوه بنخالته غير يقرصوها فيه. تزيد غير معلقه ديال الزنجلان، تزيد غير معلقه ديال الصانوج، تزيد غير معلقه ديال زرع الكتان، معلقه ديال الكمون اللي بغات، وتعجن الخبز ديالها في البيت ديالها. يعني من الافضل من الاحسن نكونوا مهنيين بان ما فيه لا سكر ولا هم يحزنون. طيب اذا مع الاطفال ممكن يعني ممكن ابتداء من 7 شهور 8 شهور ممكن نعطيو طريف الخبز. خصنا نردوا البال انهم ما يحلوش، لان شحال هذه كانوا استاذ نبيل العيشي كيقولوا عطي الطريف الخبز للاطفال باش يقوا لهم السنينات. حنا غنرجعوا دابا نقولوا بانه المغاربه من اذكى شعوب العالم. علاش؟ واش عرفتي دابا يديروا في اوروبا الاطفال دابا اختي سعيده تيشدوهم تيشيروا لهم واحد الجلده وتيبقاو يحكوا لهم سنانهم بها ملي تيكون تيربي السنان. شوف حنا الجدات ديالنا اش كانوا تيعطيونا؟ الخبز اولا التمر باش الطفل تيحك فيها سنيناتو، وميم طون هي منفعه بالنسبه ليه، وميم طون تيحكي لان ملي تيكون السنان تيخرجوا تيكون هذيك البلاصه تاكلهم. فهو وميم طون تيحيد هذيك الرغبه ديال انه باش يحك سنان، وميم طون تيستافد من شي حاجه تيدخلها الجسم ديالو، احسن من انه الناس اللي تيعطيو ولادهم البلاستيك. فالان ضجه كبيره نايض على البلاستيك واضرار البلاستيك على الجسم الانسان. فهنا لا علاقه ما بين البلاستيك والتمر ولا البلاستيك والخبز الكامل. بالفعل دائما مع الخبز والخبز اللي ملي كنقولوا الخبز كنقولوا الخبز الاسمر، عفوا الخبز الكامل يعني اللي بالنخاله ديالو. استاذ نبيل العياشي بالنسبه للخبز اللي تنحطوه كنا نحطوه في الفطور مثلا كنزيدوا له اضافات، يعني ربما كاين اضافات ديال الشوكولا، ربما كاين اضافات ديال المربى. واش كنهرسوه ديك الساعه كنفسدوا ديك القيمه الغذائيه ديال الخبز؟ هو احسن شيء يمكننا ناكلوا به الخبز هو الزيت البلديه. عرفتي كتقول يعني هذه مساله اللي هي واضحه. علاش؟ لان اضافه الخبز مثلا التناول ديال الخبز مع الاغذيه الحلوه مربى مثلا او الشوكولاته يقدر يكون سبب في ظهور الغازات. لان الخبز لا ماشي الخبز للاسف، ويقدر يكون سبب في زياده في الوزن، وراه ماشي الخبز، راه هذاك الشيء اللي درتي به الخبز. فالخبز هو يعتبر من بين الاغذيه، حنا قلنا قبيله يعني فيه نشويات فيه الياف غذائيه، فهاد النشويات وهاد الالياف الغذائيه تتطلب وقت باش انها تهضم. فملي تنضيف لها السكريات اللي هي بسيطه كالمربى مثلا او الشوكولاته، فهذيك السكريات تتبقى تسنى حتى تهضم الخبز، وبالتالي تيوقع لها تخمر على مستوى المعده، وبالتالي تكون هناك افراز غازات. فمن الافضل يعني افضل شيء يعني ممكن ناخذوا الجبن مع الخبز ماشي مشكل، ممكن ناخذوا زيت الزيتون مع الخبز او لا زيت يرقان. يعني هذه افضل شيء يمكننا ندوزو به الخبز. ما تبقى فهو يعتبر العسل هو يخرج من بطونها شراب فيه. من الاحسن انه يتشرب ماشي يتكال. يعني الله سبحانه وتعالى يقول يخرج من بطونها شراب، يعني يذوب في الماء او يذوب في الماء. يعني كاين فرق كبير ما بين الاشربه والاغذيه. يعني في تصنيف الجانب الغذائي كاين فرق كبير جدا. فالاشربه ماشي هي الاغذيه. فالله سبحانه وتعالى يعني ورانا ما قالناش يخرج من بطونها غذاء، قالنا يخرج من بطونها شراب. فاحنا ما خصناش ندهنوا به، خصنا نشربوه في اتاي في قهوه حليب ولا مع الماء ولا مع العصائر. ممكن اننا نشربوا العسل، ولكن تفاداو اننا ناكلوه. نفس الشيء بالنسبه للمربى، يعني للاسف من الافضل ان نمشيو في هذا الاتجاه. علاش؟ لان ملي تناخذوا الخبز مع الزيت البلديه، لان شوف سبحان الله
الخبز هو قلنا فيه بروتينات وفيه نشويات. اشنو اللي ناقصو الدهنيات. هي اللي غناخذ من الزيت البلدي اللي فيها غير الدهنيات، ما فيها لا نشويات ولا بروتينات. غتكملها هنا غنكملوا المواد الطاقيه الثلاث اللي غادي يمكننا ندخلوهم للجسم ديالنا، في حين انك ملي غادي تعطيه المربى مثلا وغتعطيه امور اخرى فما غتكونش عندها نفس القيمه الغذائيه. اذا في الاخير ضروري ما نذكروا استاذ نبيل العياشي بان هذا الخبز الكامل او الخبز اللي بالنخاله يمكن ان يكون وقايه من بعض الامراض، خصوصا الامراض اللي شائعه الان، ضروري نذكروا بها المستمعين ديالنا. نعم، يعني هذا الخبز الكامل يدخل في الوقايه من الامراض ديال السكري، من الامراض ديال الكوليسترول، من الامراض ديال السمنه كذلك، وكذلك من الامراض ديال القبض ومن السرطانات اللي عندها علاقه بالجهاز الهضمي، الا كان الخبز خبز كامل او الخبز ديال الشعير. لان الخبز ديال الشعير ما درناش عليه بزاف لان الناس باقي ما عندهمش باقي ما بغاوش يرجعوا للشعير بزاف، فاللي يقدر يرجع للشعير يرجع للشعير. الحاجه الوحيده ديال الشعير اللي شكوى من الناس انه كيجي قاصح بزاف وكيجي حرش بزاف. ما غيجيش قاصح من شوف هذه فقط يعني مبررات اللي هي ثانويه. الخبز ديال الشعير يعتبر من افضل انواع الخبز، يليه في المرتبه الثانيه الخبز الكامل ولا مجال للمقارنه مع جوج الانواع الخبز والخبز الابيض. اذا استاذ نبيل المغاربه كلوا الخبز الكامل، كلوا الخبز ديال الشعير. اذا نصيحه كنتمنى ياخذوها بعين الاعتبار المستمعين ديالنا، وبعد ما قدمنا لهم ابرز الفوائد الصحيه للخبز الكامل او الخبز اللي بالنخاله، نترك الاختيار لمستمعينا، اختيار نهائي. لا انا ما بغيتش نعطيهم الاختيار، انا بغيت نقول لهم سير وكلوا الخبز الكامل. انت نصحتي ولكن المسؤوليه كتبقى عليهم، هما يختاروا يا اما الخبز الاسمر يا اما الخبز اللي ماشي كامل. تنظن اختي سعيده يعني من خلال هذه الفرصه اللي منحتنا اذاعه ميديا راديو باش ندخلوا في اتصال مع المستمعين ديالنا سواء في المغرب العربي ولا في المغرب ولا في اوروبا ولا في افريقيا، فتنظن ان المستمع يعني بشكل عام هو مستمع ذكي ويحتاج فقط لواحد النصيحه باش يعرف الطريق الصحيح. نعم، فتنظن ان انا عندي الثقه الكامله ان يعني المستمعين ديالنا ان شاء الله يعني اليوم الجمعه يمكن كاين كسكسو، ولكن ابتداء من يوم غد السبت انا مأكد انهم غادي يمشيو للاتجاه ديال الخبز الكامل. حتى الكسكسو خصو يكون اكيد نعم بالقمح الكامل. اذا الصحه والعافيه للمستمعين ديالنا، والكسكسو كنتمناوهم يكون صحي كالعاده، وكنتمناو كذلك استاذ نبيل العياشي نلقاوك الاسبوع القادم باذن الله في نفس الموعد ان شاء الله بحول الله مع موضوع اخر ان شاء الله.